أفريقيا أجندة 2063 تلم زلاق المعات 2030 بمتكبار زلاق المعات نمرقات زلوا قراتنت بتكبار النار آيت كم زخوانت مكتل أدو منبر كوميشن حبرات أفريقيا أمباسادر سلمى مالي كادادي غاليزان بكوميشن إيكونوميك أفريقيا حبرات منجستات لمعات بانك أفريكان خلوت مداركتن أجندة 2063 شتوتات 2030 نمعوات استوادد الساقاري أكايدا مختال بزبل تيما استدالوا مبال 10 زواو قوائي زلاق المعات أفريقيا أباديس أبابا كوميشن إيكونوميك أفريقيا تساليتهم ببعمتو زكايد زواوي قوائي زلاق المعات أفريقيا أفزات ماتات أجندة 2063 شتوتات زلاقي لمعات 2030 حبرة أفريقيا زقمقام اليوم مختل أدو منبر كوميشن حبرة أفريقيا أمباسادر سلمى مالي كادادي أبتؤوان كمزبالهم أجندة 2063 زلاق شتوتات لمعات 2030 معدو زخودو زي خونوس زدقاقو في يوم إلان Africa has demonstrated unwavering commitment. أفريقيا أجندة 2033 تلمي زلاقي لمعات 2030 تكبراوي نمقبرن نزلاقي عبيت اتاحقور كزال نزلو قرازنت النرأيتيا إذن كلتا أجنداتات نتاحقور أكاتاتي عبيتيو أكاتاتي عبيت نزلاقي عبيتن ننوحوان سققر استواددو ايوم أفريقيا أجندة 2033 مبالغ لأي 10 عامات تلمي أبا كلهم أبارات هاجرات هاجر بقول بمقبار وستاني ممحياشات أريوم يوم هاجرات بهراو بوليسي تلمي لمعاتهم بجتهم مساء أهجراو تخرطهم بمتعام واننت تحتات النتن نكت أناخر الناقبرو يوم thereby strengthening ownership, coherence and accountability. حقوفاي عبيت أفريقيا زلاقنت زلو إيكونومياوي سققر نمفتار والساني كم زخوانوون قاليتان تكبرات تلمي أجندة 2033 خلقاي 10 عامات حبرة أفريقيا هاجر بوكول كخون مسارتاوي سقومتي كم زتوسدوون عملاحيتان. With less than 5 years remaining شتوتا زلاقي لمعات أبز ترفو حموشت عاماتات وشتين معوات قلتوف ناي سققر لوت إيم مزقاب أقداسيو نزيد ما قدامي أب أهجور أب زباب هراوي درجة زلاقنا زلوت انكور بوليسي عدلايو اتي خالقاي دما كماي مستا مسارت لمعاتن زلاقي كتماتاتن أب زلو وسنتي عودتات انفستمنت موساق يقبع اتي سالسي دما أب منقستات أب ولك عودي سيبيل محبرسابن أب مداركتي لمعات متحبار متنخار يدلي كابزي بالزلل دما أب رابعي بركي اتي تكبرا نمكلتاف ناي بوليسي قراتنات يدلي sustained political will to drive implementation. مستي أجندة تتعامل كم زخانة بمقلاص مدبا بجتن بوليستاتومن نعودتات تهولت أفريقيا قدام من الذهبو كم زخانو قنافليتان شتوتات أجنداتات 2033 بمعوات زبالت أجات أفريقيا قهد المقبار أب منغو هاجرات زلوم متحبار أتصالنت كلو كم زقبا أون آغن زيبان